أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ 4 من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزعا ثم ادعوهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا
فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أن قرآنا صيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. ولو أن قرآنا صيرت به الجبال وقطعت به الأرض وكلم به الموتى بل لله الأمر جميعا ولو أن قرآنا صيرت به الجبال وقطعت به الأرض وكلم به الموتى بل لله الأمر جميعا ولو أن قرآنا صيرت به الجبال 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 أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا ولو أن قرآنا صيرت به الجبال وقطعت به الأرض وكلم به الموتى بل لله الأمر جميعا ولو أن قرآنا صيرت به الجبال وقطعت به الأرض وكلم به الموتى بل لله الأمر جميعا ولو أن قرآنا صيرت به الجبال وقطعت به الأرض وكلم به الموتى بل لله الأمر جميعا ولو أن قرآنا صيرت به الجبال وقطعت به الأرض وكلم به الموتى بل لله الأمر جميعا ولو أن قرآنا صيرت به الجبال وقطعت به الأرض أو كلم به الموتى
بل لله الأمر جميعا ولو أن قرآنا صيرت به الجبال وقطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا ولو أن قرآنا صيرت به الجبال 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 أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا ولو أن قرآنا صيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال وقد مكروا مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين من الجبال بيوتا آمنين من الجبال بيوتا آمنين من الجبال بيوتا آمنين وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا ولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا ولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا ولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا ولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا ولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا ولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا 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 ولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا ولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض
الأرض ولن تبلغ الجبال طولا ولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا ولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا ولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويوم نصير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا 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 وتخر الجبال هدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن الجبال فقل ينصفها ربي نسفا ويسألونك عن الجبال فقل ينصفها ربي نسفا ويسألونك عن الجبال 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 فقل ينصفها ربي نسفا ويسألونك عن الجبال ويسألونك عن الجبال فقل ينصفها ربي نسفا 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 ويسألونك عن الجبال ويسألونك عن الجبال ويسألونك عن الجبال ويسألونك عن الجبال فقل ينصفها ربي نسفا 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 ويسألونك عن الجبال فقل ينصفها ربي نسفا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونسير الجبال سيرا وتسير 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 الجبال سيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبست الجبال بسا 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 وبست الجبال بسا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا
هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة وحملت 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 الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتكون الجبال كالعهن وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل هميم حميما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا الجبال نصفت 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 وإذا الجبال نصفت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والجبال أوتادا والجبال أوتادا والجبال أوتادا والجبال أوتادا والجبال أوتادا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وصيرت الجبال فكانت سرابا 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 وصيرت الجبال فكانت سرابا. وصيرت الجبال فكانت سرابا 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 وصيرت الجبال فكانت سرابا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والجبال أرساها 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 والجبال أرساها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا الجبال سيرت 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 وإذا الجبال سيرت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلى الجبال كيف نصبت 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 وإلى الجبال كيف نصبت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتكون الجبال كالعهن المنفوش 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 وتكون الجبال كالعهن المنفوش.